اسمع صوت من دخل تحت رحمة يا رب يا رب يا رب يا رب قد مت وتشق روحي وأضناها السقم. يا رب إني جئت بابك لاهذا متضرعا. سبحان الذي تعطف بالعز وقال به. سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان ذي الفضل والنعم. سبحان ذي المجد والكرم. سبحان ذي الجلال والإكرام. سبحان ذي الجبروت. الله يستر اللهم رحمة. لا إله